السلام عليكم البنات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بصحه جيده واحوال جيده يا ربي. وفيديو جديد ووصفه جديده على قناه شولا تيفي. كنتمنى ان شاء الله هاد القناه تزيد تكبر ان شاء الله بالوجود ديالكم، وما تنسونيش من لايك. وصفتنا اليوم اللي وصفه طبيعيه لكل الناس اللي كيعانيوا من الربو وضيق التنفس والأزمة الصدرية، والناس اللي كيعانيوا من السعال، الكحة اللي كتكون طول العام، سواء الشتاء ولا الصيف، اللي كيعانيوا منها الناس بزاف. وهاد الوصفة اللي طبيعية والمكونات ديالها بساط، واللي جربوها بزاف ديال الناس ولقاو عليها استحسان، والحمد لله تهناو من الرابوز اللي معروف عليه. الرابوز يعني كيكون دائما مع الانسان اللي كيعاني من ضيق التنفس، ومن الناس اللي عندهم ازمه في الصدر ديالهم. هاد الوصفه ان شاء الله تلقاو عليها ان شاء الله استحسان والشفاء الجميع لكل مريض. وصفتنا كالتالي، اللي هي النبك اللي معروف عليه النبك ديال السدر، اللي موجود عند كل عطارة، يعني في السوق موجود. غادي ناخدو رابعة ديال النبك. من الاحسن ما يكونش مطحون، اللي معروف على خديتوه مطحون راه كيكون مخلط. كتاخدو هنا رابعة ديال النبك، ومن بعد كتنقيوه وكتمسحوه من ديك الغبرة ديالو اللي كتكون فيه، وكنحيدو كاع داك النبك اللي كتكون فيه السوسه، اللي معروف على النبك كتكون فيه السوسه. كنحيدوها وكنرجعوه للعطار كيطحنوا لينا حتى كيعود بودر على هذا الشكل. على هذا الشكل كيكون مطحون، و ما كيبقاش فيه هذاك الحس ديال العظام ديالو، يعني من الاحسن تقول ليه طحنيه لك مزيان حتى كينيلو كيعود بحال شكل بودر. ومن بعد كنبداو نستعملوه يوميا. اللي غادي ناخذوا كاس ديال اللبن، كاس ديال اللبن اللي كيكون كبير. واللبن بالنسبه اللي غادي تسائلوا على اللبن واش ديال العبار ولا اللبن بلدي، اللي كان سواء بلدي ولا ديال العبار اللي كان، غادي المهم يكون اللبن. كناخذوا هنا كاس ديال اللبن كبير، وكنزيدو عليه 2 معالق صغار، يعني ما يعادل معلقه كبيره ديال المسحوق ديال النبك. كنديرو هنا 2 معالق صغار، وكنخلطوهم مزيان. حتى ما كيبقاش داك الكرات هذا، كنخلطوه مزيان. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال، يعني كناخذوا هنا كاس ديال اللبن اللي هو كبير، وكنزيدوا عليه 2 معالق صغار ديال المسحوق ديال النبك اللي ما يعادل بمعلقه كبيره، وكنرقدوهم ليله كامله في كاس ديال اللبن. كنرقدوهم هنا ليله كامله، والصباح من بعد كل وجبه ديال الفطور كتاخذوا هذا الكاس يوميا. كتاخذوا هذا الكاس اللي فيه المسحوق ديال النبك، يعني كاس ديال اللبن. كنأكد على كاس ديال اللبن كديروا فيه 2 معالق صغار ديال المسحوق ديال النبك، وكتخليوهم مرقاد الليله كامله. ومع الصباح من بعد كل وجبه ديال الفطور كتاخذوا هذا الكاس.
يعني حتى كتفطروا وتساليو وكتاخذوا هذا الكاس ان شاء الله من بعد 20 يوم. غادي تلقاو واحد الاستحسان والشفاء ان شاء الله، اللي غادي تهناو من شي حاجه اللي سميتها الرابوز، من ضيق التنفس. الناس اللي كيعانيو من السعال طول السنه، سواء الصيف ولا سواء الصيف الشتاء، راه غادي نتهناو من هذا المشكل ديال الحساسيه. كل المشاكل ديال الحساسيه وضيق التنفس غادي نتهناو ان شاء الله بهذا الكاس اللي يوميا غادي نتاخدوه من بعد كل وجبه ديال الفطور. غادي نتاخدو كاس، يعني يوميا غادي نتفطروا وتاخدوا هذا الكاس، وليله كامله خصكم تخلوه مرقاد. الصباح ملي كتفطروا راه كتاخدوا هذا الكاس 20 يوم ان شاء الله. كتحبسي هاد الوصفه وغادي تلاحظي ان شاء الله النتيجه والشفاء ان شاء الله للجميع. وإلا عجبكم هذا الفيديو كنتمنى ان شاء الله تبارطاجيوه مع جميع الناس اللي كيعانيو من الحساسيه وضيق التنفس، والناس اللي كيستعملوا الرابوز.